بدي ولا رمحي ولا ذرقي يا شامتن بوسط خدي ترقصين. هذه اهداء لاخوي جراح البيدة. يا شامتن بوسط خدي ترقصين، يا شامتن بوسط خدي ترقصين، اهبدي ولا تربي ولا. السنة طالبك الهبيده، والله اني يا ولد كل ما اجي انام اتذكرك اتفرقع من النوم، اخاف اقوم. يقوم يمه يمه يمه، اقوم يمه، اقول يمه يمه يمه. بر حلفك يا الهبيده، انت حالف انك تطقني وتطق التذكرة في الكويت. خلاص يا اخي طق، بر حلفك، طق التذكرة في الكويت ولا تطقني، انا طالبك يا اخي. يرحم والله ما من منطلق هذا المكان انا برد على الهبيده بس بحاجة واحدة. مو الحين دقيقة. لا تكفى تكفى، لا تكفى، لا لا، براس زبي بختم له بعدين. لا تكفى يا الهبيده، تكفى يا ولد، لا حد يطق على حشامه يا ابكنت خصم مرة وكلب. براس زبي اختم لك حلوش على الشامه، اخفيك خفي ما يرد الحريم الا المرة، انت مرة رد على الحريم. انت زبال ال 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 الهبيده، اقسم بمن احل قسم انت خصم لي، انت خصم الجزم اللي على الجاهل. لا خلي ولا لا، لا سكر التليفون. اللي على الجاهل يرد الخطية مثل اللي يعض الكلب لعض الكلب. الخل انا ابو واجد في حقك يا زبل. انت سول مطري. لا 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 لا، ما يحتاج شهود، نجيب كلبين شهود ومرزوق الغنام يوقع، انتهى الموضوع. علي الحرام، علي الحرام انك شوق سلوى المطيري. بس ولدكم شو يطلع؟ ضب، بيطلع فار، بيطلع حمار، بيطلع زبال، ما ادري شو يطلع. زق واجد في حقك يا زبل. انت سلوى المطيري. لا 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 لا، ما يحتاج شهود، نجيب كلبين شهود ومرزوق الغنام يوقع، انتهى الموضوع. انا اقدر ارد عليك بس الاحترام حق المشاهدين، وبعطيك كلمتين حطها. اول مرة طوفته، والثاني طوفته، والثالثة والله بالله بكسر خشمك كسر. واللي يجونك يعطونك فلوس يا طرار. الرجل ما يمد ايده على الرياجيل. احترم نفسك الرجال، روح اشتغل، خل عنك السكر وذيلك عوج ما تتوب. بس الثالثة والله راح تثبت عليك، والله العظيم لا اقضبك، لا اكسر خناعك، لا اخليك حد. الرجل ما يغلط على الحريم، يغلط على الرياجيل. بس انا راح ادوس على عصعصك يا الخايس يا الوسخ، حتى بلوستك ما. انا عارف شلون اصيدك، احطك جبنه واصيدك يا الفار. بس قسمة الله راح اواجهك، انا قلت لك الثالثة ثبتت عليك الحين، وراح اجيك باذن الله. واللي دازينك علي عدواني المحترين نفس قيرتهم حريم يلبسون برقع عندك، فانت غذر، فانت شاربك بطن فار يا فار. وراح اقضبك، اول ما اقضبك، لا، اول ما اقضبك اصكك راشد على وجهك واطقك طقه لاخليك في حياتك ما حتى التليفون ما. رجل خل عنك السكر بس، بالليل سكران والصبح صاحي، بعين الله رجال انت، حتى ذره رجوله ما فيك يا جبان. رجل تغلط على الحريم، فاذا جيتك انا فراح اسنعك واخليك رجال عشان ما تطر من الناس فلوس، يعطونك خاف الله، لا تخاف من عباده، وخليك الرجال. والثالثة ثابتة عليك، راح اقضبك اول ما افرك خشمك المتين هذا، تقول خشم خير ما تغلط على الناس، فيك خير ما تغلط على الناس من بلندن، بس لا تجي الكويت نصيحة، لا اكسر خناعك. قدم نفسك وقدم اعتذارك، واذا ما اعتذرت علي بالحرام قلت لك الثالثة ثابتة عليك، وراح اقضبك انا. وللحين الطقه قبل الثالثة صدقني انت طقت اول مرة، ثاني مرة ما تبت، بس الثالثة من عندي راح اكسر خناعك كسر، اعلمك الغلط شلون تجرد. صدقني اعتذر، ترى الثالثة صايبه والله صايبه. هيا انا اعلمك اضراطك هذا منين طلعه، وغلطك على الحريم المرة اللي غلطت عليها بالشارع، عيب عليك تغلط على الحريم، واذا غلطت عليها هذه والله لا اخليك اطلعها من شب. الحمير اللي عندك اللي يعطونك فلوس يجونك بالشقه يفيدونك، اذا طقيتك طقه لا اخليك والله لا اخليك تعتذر قدام العالم. اذا ما اوعى تغلط على حريم ديرتنا، ولا اي واحد مرضى عليه تغلط على ديرتنا، فادوسك دوس يا كلب، ولك يوم لا امسك. نهايتهم ما يفيدونك، نهايتهم ما يفيدونك، ما يفيدك الا جراح. اذا قضبتك مصعت اذانيك وكم طراك خلتك، تراك اجرب، استغفر الله اجرب، تطر من الناس، عيب عليك رجل تطر من الناس تروح ديوانيات. تعال خل اعطيك ربع دينار اخليك ترقص. تعال متى راح اطقك طقه عمرك ما شفتها، وراح اعطف عليك واعطيك فلوس، بس اول شيء خل اطقك بعدين اعطف عليك واعطيك فلوس.